يلا بقى يا كوكا انا داخل انام. ماشي يا بابا، وانا كمان قاعده بذاكر اهو عشان امتحان بكره زي ما انت قلت لي. تصبح على خير. وانت من اهله يا حبيبتي. ياه، ده الواحد كان مستني اللحظة دي من زمان. يا دي ام الشخير، رجعنا للموال ده تاني. انا مش عارفه اركز في المذاكره. اعمل ايه دلوقتي؟ انا لازم اذاكر دلوقتي ولازم الاقي حل. ده الصوت جاي لحد هنا، هو ايه النوم ده كله؟ ايوه، انا جات لي فكره تحفه، انا لازم انفذها دلوقتي. يا ماما تعالي يا بنتي. هو الواد ما عرفش ينفذ ولا ايه؟ اصلا انا كنت بنده على ماما. يا سلام، اللي يعمل كده صدقتك. والله انا احسن حاجه اروح انام عند امي.